المصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل بالوفا كان في يكفيه للدى مذبا هنى قلبي له فزا شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة عليه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء تقى وأتى بالنقى وأتى وجهه نير مشرقا قال فتزحفوا أنتم دلقا حق دلكم شاه أبراركم حق دلكم सबके गम खार को मेरे सरकार को सबके गम खार